نور، ولك يابا نور، ايش نورة؟ اي يابا جيتك. ها يابا امرنا، ايش رايك؟ راس مالي اشرب دواء يا ابويا. صار ابويا، من عيوني. قوم بويا، جبت لك الماي، قوم. يا ابويا. هاك بويا علاجك. اسم الله، اسم الله، اسم الله ابويا، اسم الله، اسم الله ابويا. نعم نعم. قاعد ابويا، قاعد عندي شغله ياش. اي يابا قول. حمد وين؟ حمد طالع للشغل. يعني هذا لو دا جماعته لو بالشغل. هاي بعد شو نسوي يابا؟ يابا تحت الزوجين، انا من يعيني هنا غير اريد ازوج، خابر وياي معوزه. صار يابا، هسه اخابره، تأمرني بشي بعد؟ سلامتك يابا. خل اخابر حمد، لان بين بابا كلش تعبان. الو. الو. ها حمد وين انت؟ بالدوام. حمد تعال بسرعة، بابا متخربط. يلا هسه جاي. يلا حباب فدوة. يلا ماشي. ها ابويا خيرك، ايش بيك؟ ها ابويا جيت. اي ابويا خابرونا هسه، ايش بيك؟ عندي حكايتين يا ابوي. اي ابويا احكيهم، خله قاعدك. ابويا حمد. ها ابويا قول. انا زين بالقبر ابويا. ان شاء الله عمره طويل ابويا. اختك نور راح تتزوج يا ابوي، انا من يعيني هنا؟ يعني انت 24 ساعة طالع ويا جماعتك لو بالشغل. صحيح ابويا. ابوي انا اريد ازوجك، اريد اشوف جهالك، اريد افرح بيك. يابا انا ما مفكر بالزواج هسه بعدنا. ابوي ما يخالف، بس انت لو متزوج من وقت ابنك بطولك يا ابوي. والله ما ادري ايش اقول لك. تزوج يابا، تزوج، هم تعيني وهم تعين نفسك. هسه شنو ابوي اخذك اياها؟ ابويا اللي تشوفه انت تسوي. الله يبارك فيك ابوي. عندك العافية ابويا. الله يحفظك ابوي. اي ابوي. مؤدبة. يابا اللي تشوفه انت تسوي. الله ما اكسر كلمتك. الله الله يهديك. استغفر الله. يلا ابويا روح انا للشغل، تريد شيء؟ الله يرزقك وليدي. عندك العافية ابويا. يا الله، اللهم صل على محمد. السلام عليكم. هلا عمي. ها بنيتي شلونك؟ يا الله. بويا ايوه، قومي شوفي لي شي اكله، جيبي لي مويه بارده، جاي من الفاتحه وقلبي منتهي. هسه انا احير بيك، احير برجلي، احير بشغل البيت. يلا يا باباتي، يلا والله تعبان. يلا قايمه، قوم اجيب لك سر. حسب الله ونعم الوكيل. ها بيك ما تشوف؟ اعمى؟ حسب الله ونعم الوكيل، استغفر الله يا رب. الله يرحمك يا محمد، صدق من وراك انذليت، استغفر الله يا رب. استغفر استغفر، طاح حظ القسمة كانت يمك. لك يابا، تعال ابويا. يابا. يابا قوم يابا. يابا قوم. قوم يابا قوم. قوم يابا نام. هي هاي كنتك خوفتني بيها يابا، هي هاي بنت اخوك. سكتي بابا. يابا خلنا اقول للحمد. دير بالك تجيبين طار الحمد. يابا لا عاد شلون؟ ايش سوى الزواج يتعذبي هاي فيه. يابا الله كريم بوي، الله كريم يابا، الله كريم. روحتي الامتحانات، كنت عرسك جيتي هاي مدة امتحانات. روحتي لي بيه. يابا شلون اروح اقرا وانت بهالحالة يابا؟ روح بابا هذا روح. صار يابا صار. السلام عليكم. وعليكم السلام. ها حبيبي شلونك؟ زينة. خير من ورا خشمة زينة شكو؟ طبعا من ورا اهلك. بيهم؟ اكنس وامسح واطبخ وما حد ما راضي. من اول ما راضي. وست نور اختك قاعدة ومكنكة بحجة الامتحانات. الله يا الله، وفوقها ابوك اليوم ضربني. خير ليش ضربك والله؟ ما ادري يجي كل شيء ما سويت لو ضربني. استغفر الله. قوم لك قوم، سوي روحك مريض مو؟ قوم قوم يلا. شك تضرب مرتي؟ انا ضرب مرتي؟ اي انت ضاربها. قوم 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 يلا. يلا حبيبي رايح للشغل، تردين شيء؟ لا سلامتك حبيبي. هاي شو تسوي هنا؟ قوم ليك؟ مو وياك؟ قوم هنا. ممنوع توصلين هنا، لا اكل ولا ماي ولا شرب، وحتى انت ما تقعدين هنا. يلا. حمد هذا ابونا حرام عليك تسوي. لا مو ابويا. لا ابونا. هسه ايش رايده؟ ايش رايده؟ خل اراويك مرتك المصون شو مسويه بابوي. شو مسويه بالله شوفيني. خذ الموبايل طب يم ابويا. هاي شو مسوي لك انت؟ ليش تدفعين ابويا؟ يلا لما غراضك وهسه ورقة طلاقك تجي بسرعة.